السلام عليكم. حنا on est l'établissement Oraxima, sise à Cherarba, Eucalyptus, Alger. La société هذه elle est fondée depuis 2008. On fait la fabrication, tout qui concerne les matelas, les matelas à ressort, les lits. نخدمو تاني les couettes، نديرو تاني les oreillers، وفيه même temps تاني les matelas تاع les collectivités و même temps les lits pour les collectivités qui concernent par exemple les casernes ولا les universités ولا. السلام عليكم، معكم محمد بسغي، Mariage de rêve. رانا داخلين salon mariage مبروك édition 11 édition. رانا مشاركين ب décoration تاع les mariages و les événements. عندنا service la fumée اللي حاجة جديدة اللي رانا مدخلينها في les mariages تاع في l'Algérie في Oran، وكان اقبال شباب بزاف هذا العام ثاني كيما العوام اللي فاتوا. الحمد لله يا ربي، مرحبا بكم. بسم الله، السلام عليكم، كراكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. معكم صالون مبروك 11 édition، ان شاء الله تكونوا مرحبا بكم كاع. راه كاين حاجة جديدة ان شاء الله، كاين la fumée، كاين les feux d'artifice، كاين فوتوغراف، كاين لوازم الاعراس بزاف. ان شاء الله ارواحوا، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا بخير. السلام عليكم. Bonjour، السلام عليكم، مرحبا بكم، معكم رفيق بيلو. رانا هنا في الصالون تاع mariage تاع الميريديان، ورحبوا بينا وكبروا بينا. حنا on a un nouveau concept نبروبوزو عليكم. حنا رانا جايين هنا باش نفرحوا العرسان، على بها جينا في salon mariage. حنا هنا دايرين une idée باللي العريس يولي يخرج من عند ال coiffeur، parce que on est un institut de coiffure et de beauté pour hommes. هذا هو ال concept الجديد، باش العريس كيما العروسة عندها نهارها يستيكوها وتنسى كاع ديك la pression، العريس ثاني راه عنده le jour هذاك باش يبروفيتي من هذاك le jour، باش يخرج من عندنا فرحان ويخرج prêt باش يعيش حياته الزوجية. و la deuxième des choses اللي رانا دايرينها جديدة، on a une application mobile pour prendre rendez-vous chez un coiffeur. En même temps, tu profites mais les promotions, les offres, les en même temps, on peut prendre un rendez-vous عند le coiffeur اللي راك باغية.